طلب ايه؟ يا انت كويس؟ انا كويس يا شيف. اطلب الاسعاف. اكرم ما تخافش. عمليات كويس ها؟ عمليات اسعاف فورا في عمليه جيم يا ابني بسرعه. انا هموت يا تيمو. ما تقولش كده. ما تقولش كده. انا خايف يا ما تخافش يا اكرم. ما تخافش. هتبقى كويس. ما تخافش يا اخويا. ما تخافش.